صافي عيطت ليه، قلت ليه راني وصلت. قال لي صيفط لي ال localisation نجي عندك. صافي بقيت واقف في بلاصتي، صيفط لي ال localisation، بقيت كنتسنى. دازت شي 20 دقيقة فحال هكاك، شوية غتوقف حدايا واحد توارك كحلة، زجاج fumé. شوية ديك اللي سايق ويهبط الزجاج، بقى كيشوف فيا، انا ما عرفتوش، عمرني شفت هذاك خينا. شوية من اللور ويتم نازل السيد اللي عطاني ال sac وعطاني 200 درهم، تم نازل كيجري وفرحان، جا هو يعنقني ويقول لي ار داك ال sac قلبو. ما عرفتش انا ال sac شنو فيه، ولكن حسيت بيه بحال ما لقى فيه حتى شي حاجة ناقصه. ويمد لي 2000 درهم، قال لي هذه الحلاوة ديالك. قلت لي او انت ديال اش هادي؟ قال لي تنبعد ونشرح لك. قال لي اش كاين، انت غتبقى هنايا في الشمال ولا غترجع لداركم؟ قلت له صافي ساليت العطلة ديالي غادي نرجع في حالي. قال لي وشوف هاي النمرة ديالي، الا بغيتي تبقى تخدم معايا راه غتدبر على راسك مزيان. قلت له لا لا انا غادي نرجع في حالاتي. بحال تدهشرت انايا، كنقول او كيفاش عطيني 2000 درهم و sac، ويقول لي والمهم هاي النمرة ديالي عندك، وقت ما بان لك راسك prêt باش تبدا الخدمة عيط ليا ومرحبا بك.